درت هو ال domaine في المحترف. كان قال لي بلي اودي راه كاين واحد ال casting ديال واحد المسلسل غدا في كازا، باش تمشي. مشيتي؟ زعما كون ما قالش لي داك صاحبي راه كنت نمشي ندوز، ما كنتش ندوز داك. ومشيتي، جاب ربي تيسير. ومشيت مآمن 100% باللي انا ما غننتج في هذا المسلسل والو، مشاني يلاه ما درت والو في حياتي، ما عندي لا expérience لا والو، ما فاهمش في ال domaine مزيان، وغنمشي وغادي يعزلوني في هذا المسلسل وغادي نلعب زعما دور زعما من مشيت ولعب بدون stress. زعما في ال casting. يعني انت خاسر، ما عندك ما ما عندي ما نربح، فهمتي؟ ما داخل خاسر، فهمتي كيفاش؟ ومشيت وبزاف ديال الناس صحابي كنقول لهم راه دوك واحد المسلسل، كيقول لي ويلي واش دابا انت غير صحابك هذاك المسلسل ال casting راه يكون غير شي ديال ادوار صغيرة ديال جوج ديال المشاهد، ثلاثة المشاهد، كنقول لهم راه عطوني غير شي ثلاثة المشاهد غير غير نبان. غير نقيس داك الشيء نشوفو كيفاش داير، فهمتي؟ صافي حتى كيعيطوا لي كيقول لي شحال عندك واحد عندي تقريبا غنكون كان عندي شي كدا 30 مشهد مزيان. ولا كدا 40 مشهد عقلت.